هسه اني اكنس وجهالي هسه يجون يوصفون. لك يمه، يمه على كيفك هسه. وين الغداء؟ صار لي ساعة ما متغدي. هسه يجي على كيفك. تعاي يمه تعاي. تدري يمه صار بيا يمه؟ دايخ خلنا ابوسك. وانا اكون ما اطول مني، قعدي يمه قعدي. قعدي يمه. قعدي ابني. قعدي يمه. يمه اليوم اني احس ديناصورات براسي، هنا وواه، وهنا وواه، وهنا احس جريدي يفتر براسي يمه. افليك يمه. يمه فليني. مو شغلين وطلع لي قمر، ترى المشتركين يضحكون علي. اخ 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 يما عفوي، عدا جهال، عدا جهال خطيئي. لا لا ابو محمد عفوي، خاف عدا جهال هاي والله. مطقين طقتها. يما على كيفك. اخ اخ يما عفوي، هاي فاره عفوي، ابو محمد عفويها. لا ابو محمد هاي خطيه وعلي يما. يما يما هاي رجلها ميت، وانت رجلها ميت يما، انت ما عندك ضمير، ما عندك احساس، وطلع القمر خليه عايش براسي. تاذيك يما تاذيك. شلون بالله؟ يما كان هو القمر هم بيه دول. ايه يعني بالله هذا القمر ماله منين جاي؟ من سوريا. اي ما من زبالة اللي على السد. اي يما كملي. يما شلعت مخي وش هاي القمره وين لازقه؟ اخ عباك وحده وتطلق تريد تجيب، بس على كيفك. هاي طقيتها خفلش. طقيتيها يما، حسينا انا مو قمر، عبالك هيك دود نازل بوشنجي هنا كله مشلب. هاي هواي يما. صدق يما؟ اي يما خاف عندنا تدريب. يما ها يما جا طلعين 3-3 على كيفك، شنو السالفة؟ هواي طلع يما هالاستشاره تهلس هواي، حتى كنت اشمر بيهن ما طقهن. قول روح امي. روح امي. كان خطيه راجعين خي عيش اكو واحد طلعت من بيتك خي عشان ياذنك ياذنك. اسدي تقبلين واحد ياذيك يجي طلعت من بيتك. اخ يمه عكفت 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 وجه يمه. هاي براس راسي يمه. شغال يأذيك يمه. اخ يمه راسي. اي يمه اي الف رحمه على ايد امك. هاي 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 يمه عفوي، هاي خطيه وعلي خطيه، انا انطر علي والله يمه. خلنا اشوفها، خلنا اشوفها يمه. خطيه هاي طالبه بعدهي. هتولي يمه. يمه شو مسوي غدا؟ بعدنا ما مسوي. شو قد تسوين غدا؟ شو قد تسوين؟ وانت شو مسويتي مرقه جريديه؟ لو هذا القمر تلمينا وسوي لنا مرقه. شو هو ما اطيب شيء. خابر صاحبي. يلا خابر. الو ضلع، شلونك حلويات؟ يلا تعالي تعالي يا مو مسويه مرقه، مرقه مال القنادر تخبل، عازمك عليها. ما لك تشريب ما جواريب. يلا يمه يمه كم مشاهرتين هيطلع يجي صاحبي وتفلين بي طلعين قمر. هسه شو يقول علي؟ يلا تعال تعال. اخ يمه يمه مساء صعد بالسيارة زلمة سالني قال عمي شنو بطرونك؟ قلت له انقلبت بالدراجه. اخ منو؟ حلويات غالي وغالي لك انا حلويات. يا الله السلام عليكم. بالضلع اللي ما ينشلع. شلونك؟ شلون صحتك؟ شلونك حلويات؟ اقعد اقعد اقدم لك امي. على راسي. شلونك حجية؟ هاي امي الغالية. يمه ايدك. يمه وين ايدك اني؟ يمه شنو اصبع اعوج؟ هاي اليوم يوم يا حبيبي ما ارتاح. اقعد خويا اقعد اقعد. شلونك؟ شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ ما تجي هناك يا ابني؟ والله اخوي هلا يا مالي ما له خلق، الدم يخش يطلع قمر، طلعت كم قمله؟ يلا تعال يمه بس عليك يا يمه انا جفتي هذه طلعين القمر. صار يمه الابي. اي يمه الابي القمر الابي يوم يشرط يشرط. اي جايب الدراجة مالتك؟ ايه اروح بيها بشغله واجي. ايه احب الشغلة بالدراجه لا يخالف وغالي حلويات. انقلب فيها تنقلب يمه. هذا خاف ينقلب يا محمود. هاي هنا هنا هنا. هاي طلعت. اي حجي رحمة الله. راح اسوي لكم اليوم غدا مرقة بريصي. قول مرقة جواري خابرني. لا مرقة جواري بها ريحة. والله. شو نسوي الغمة؟ يا شوف شو تسوي الغمة؟ طب وين؟ هاي هاي طلعت لك اياها طلعت لك. يا الغمة. شنو؟ شنو هذا؟ قاعد؟ حلويات جابر. يا علم! صاحب حلويات. يا علم! تقعد لا! صاحب حلويات. يا حلوين قاعد! يسخوني لك خالي وغالي ابوي الغالي ابوي الغالي. اخ لك ليش بوي؟ ليش؟ شنو بوي؟ بوي بس خلينا نحكي. بوي اوقف انت بعدك صيحة واحدة تموت. اوقف بوي خلينا نحكي. احكي. بوي هذا صاحبي خطيه شوفه يتيم وعلي. عندنا علي يا خلنا نسولف خلنا نسولف بوي بس خلنا نسولف بوي هسه اجيب لك صندوق حلويات صح. وطيح لنا بوكسيات. هذا صاحبي حلوله وعلي خطيه. يا حلوله هذا يا حلوله. حلوله حلوله ما يما كلها من ورا انت كلها من ورا زعفتني الولد. هسه تم خاطر. امي زعفتني الولد امي زعفتني. يما زعفتني الولد. مو انا طيب بوي انا اطلقها بالاربعة مو بالخمسة مو بالثلاثة. ايش؟ قلت طالق طالق طالق. بوي لا بوي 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 ها امام وجهي امام وجهي امام وجهي امام وجهي بوي امام وجهي. جابك ابن الزربه جابك. يا خطيتي ابن الزربه. صح صح. يا خطيتي.